السلام عليكم، معكم حفظان يوسف. واليوم غادي نبداو لا كاتريام بارتي ديال ليكونومي جينيرال اي ستاتيستيك. واول حاجه غادي نشوفوها هي لا كرواسونس. لا كرواسونس هي واحد لوغمونطاسيون ديورابل ديال لا برودكسيون او سان دان بيي. هاد لا كرواسونس قد تكون انتونسيف، يعني ان لي زونتربريز كيطلعوا من لا برودكسيون ديالهم بلا ما يزيدوا في لي فاكتور دو برودكسيون. هذه هي اللي كنسميوها لا برودكتيفيتي ولا الانتاجيه. وتقد تكون ان كرواسونس اكستونسيف، وهنا الشركات كيزيدوا من لي فاكتور دو برودكسيون ديالهم. مثلا كيشريو دي ماشين كيدخلوا خدامه جداد باش يطلعوا من الانتاج ديالهم. وملي لا كونتيتي برودوي ديال الشركات ديال هذا العام كتكون اكثر من لا كونتيتي برودوي ديال العام اللي قبل، هنا كنهضروا على لا كرواسونس ا كونديسيون ان هاد لا كرواسونس تبقى مستمره عام ورا عام. وهذا الشيء علاش كنقولوا ان لوغمونطاسيون دو لا برودكسيون خصها تكون دورابل دون لو طون باش نعتبروها اون كرواسونس. mesure de la croissance. هاد لا كرواسونس كنقدروا نحسبوها بواحد من لي زاغريغال اللي شفناهم من قبل، واللي هو لو بي بي، لو برودوي انتيريور بروت. كنديروا لا فارياسيون ديال لو بي بي، يعني لو بي بي ديال هاد العام موان لو بي بي ديال العام اللي قبل، وكنقسموهم على لو بي بي ديال العام اللي قبل وكنضربوهم في 100. الا خرج لينا ان طو بوزيتيف راه عندنا اون كرواسونس ايكونوميك، والا خرج لينا نيجاتيف راه ما عندناش اون كرواسونس ايكونوميك. وداكشي علاش كنقولوا ان لا كرواسونس راه واحد لانديكاتور اللي هو كونتيتاتيف. من ورا لا كرواسونس كنمشيو لو ديفلوبمون. لو ديفلوبمون هو عباره على مجموعه ديال التغيرات الاجتماعيه والثقافيه والتقنيه، وهاد التغيرات هما اللي كيخليو لا كرواسونس اللي كتحققها واحد الدوله كتولي ان كرواسونس ديورابل، ويكون عندها واحد لامباكت على لو نيفو دو في ديال المواطنين. دونك باش نهضروا على لو ديفلوبمون خص يكون عندي ان كرواسونس ايكونوميك اكومبانيي دين اميليوراسيون دو نيفو دو في دو لا بوبولاسيون. وباش نحسبوا هاد لو ديفلوبمون عندنا جوج ديال لي زانديكاتور. اول انديكاتور هو لو بي بي بار هابيتون، واللي باش نحسبوه كناخذوا لو بي بي وكنقسموه على لو نومبر دابيتون. ثاني انديكاتور هو لانديكاتور دو ديفلوبمون هومان لي دي اش، مؤشر التنميه البشريه، واللي كيقيس لنا مستوى النمو الاجتماعي والثقافي ديال المواطنين، واللي كياخذ بعين الاعتبار ثلاثه ديال العوامل. ليسبيرونس دو في كتكون عندها علاقه بالصحه العامه ديال المواطنين وشحال ديال السنوات اللي كيقدروا يعيشوا. لو نومبر داني دو سكولاريزاسيون، وهنا كنهضروا على القدره ديال المواطنين على التمدرس وعلى الاكتساب ديال المعرفه، واللي كياخذوا فيه بعين الاعتبار النسبه ديال الاميه. لو نيفو دو في، وهنا كندويو على المستوى المعيشي ديال المواطنين، واللي كياخذوا فيه بعين الاعتبار الدخل الفردي والقدره الشرائيه. اللي خصنا نعرفوا مازال على ليدياش انه ديما كيكون محصور ما بين صفر وواحد، يعني ما عمره ما غادي يخرج لينا اكثر من واحد. وفين ما ليدياش ديال ان بي كيقرب لواحد فين ما كنقولوا ان هذا لو بي راه ديفلوبي. وهذا الشيء علاش كنقولوا ان لو ديفلوبمون هو واحد لانديكاتور لي كاليتاتيف وكونتيتاتيف. من بعد ما شفنا شنو كنعنيو بلا كرواسونس وكيفاش كنحسبوها وشنو كنعنيو بلو ديفلوبمون وكيفاش كنحسبوه، دابا خصنا ندويو على لو رابور اللي كاين ما بين لو ديفلوبمون ولا كرواسونس. هنا غادي نحاولوا نجاوبوا على جوج ديال لي كيسيون. لا بروميير كيسيون هي واش لا كرواسونس تقد توصلنا لإن سيتوياسيون دو ديفلوبمون. وباش نجاوبوا على هاد لا كيسيون غادي نديروا واحد لو شيما، وغادي ناخذوا المثال ديال واحد البلاد اللي قدات تحقق واحد لا كرواسونس ايكونوميك، يعني ان لو بي بي ديالها غادي وكيطلع. وهذا الشيء اللي كيقد يخلي لو بي بي باغ هابيتون حتى هو يطلع، ولكن ماشي ديما. لا كونديسيون هي انه النسبه ديال لا كرواسونس كيخص تكون اكثر من النسبه ديال النمو الديموغرافي. فهاد المثال اللي كنعطيو دابا كنعتبروا ان هاد الشرط متوفر. دونك هاد لوغمونطاسيون ديال لو بي بي غادي يكون عندها تاثير على لو ريفوني باغ هابيتون اللي حتى هو غادي يطلع، يعني المواطنين اللي غادي يطلع لو ريفوني ديالهم غادي يطلع المستوى المعيشي ديالهم، وغادي يقدروا يصرفوا فلوس كثر على ليدوكاسيون والصحه ديالهم. وفي هذه الحاله لا كرواسونس كتقد توصلنا لواحد لا سيتوياسيون ديال لو ديفلوبمون. وبالتوازي مع هذا الشيء الدوله حتى هي كيكون عندها واحد الدور مهم. الدوله كيخصها تسهر على انه تكون ان ريبارتيسيون ايكيتابل ديال لا ريشيس، وكيخص ليطا تانفيستي في لانفراستركتور ديالها وتبني الطرقان، سبيطارات، مدارس، جامعات، وتحاول تقلل من لي زينيغاليتي سوسيال. وهذا الشيء اللي كيخلينا نوصلوا لو ديفلوبمون. لا دوزيام كيسيون، واش لو ديفلوبمون كيقد يوصلنا لإن سيتوياسيون دو كرواسونس؟ وهنا كنعرفوا انه ملي واحد الدوله كتكون ديفلوبي كيكونوا المواطنين ديالها قاريين وتيكونوا في صحه جيده، وكتكون الدوله كتوفر على واحد لانفراستركتور مزيان،
وهذا الشيء اللي كيخلي هاد المواطنين تكون لا برودكتيفيتي ديالهم طالعه وكيقدروا يديروا خدمه نقيه. كيف ما لافراستركتور كتعاون باش انه يكونوا استثمارات خارجيه ويتحلوا شركات ويستافدوا من لا مان دوفر كاليفي، وهذا الشيء اللي كيقد يوصلنا لإن سيتوياسيون دو كرواسونس ويخليها تبقى في لو لون تيرم. دابا غادي نمشيو نشوفوا لا نوسيون ديال لو سو ديفلوبمون. هذا المصطلح بان ورا الحرب العالميه الثانيه واللي كيعبر لنا على الحاله ديال واحد الدوله اللي كيكون عندها واحد المستوى معيشي متدني ديال المواطنين وكتكون ليسبيرونس دو في ديالهم هابطه والنسبه ديال الاميه والفقر طالعين، وتيكون عندها واحد النمو اقتصادي ضعيف بالمقارنه مع النمو الديموغرافي. وكاين مصطلحات اخرى اللي كتعني نفس الحاجه ولكن اللي بانت في واحد السياق زمني اخر، بحال لي بيي اون ديفلوبمون، لي بيي اون فوا دو ديفلوبمون، لي بيي دو سود و لي بيي لي موان افونسي. اخر حاجه غادي ندويو عليها في هاد لا فيديو هي لي زانديكاتور ديال لو سو ديفلوبمون. وهنا كنلقاو جوج ديال الانواع ديال لي زانديكاتور، لي زانديكاتور ايكونوميك و لي زانديكاتور نون ايكونوميك. لي زانديكاتور ايكونوميك وكنعنيو بهم المؤشرات الاقتصاديه اللي كتخلينا نعرفوا ان واحد لو بيي راه سو ديفلوبي. واول حاجه عندنا هي لا فيبليس دو لا برودكتيفيتي اي دو طو دانفستيسمون. وهنا بطبيعه الحال واحد لو بيي اللي ما كيطلعش من لا برودكسيون ديالو لو بي بي ديالو ما غاديش يطلع، وإلا ما طلعش لو بي بي ما غاديش تكون ان كرواسونس ايكونوميك، وإلا ما كانش ان كرواسونس ايكونوميك صعيب باش يكون لو ديفلوبمون، حيت كيف ما قلنا من قبل لا كرواسونس كتعتبر ان موتور دو ديفلوبمون. لا ناتور دي برودوي اكسبورتي، لا بالونس كوميرسيال ديال لي بيي سو ديفلوبي كتكون سوفون ديفيسيتير، وهذا الشيء اللي كيكون راجع بالاساس لا ناتور ديال لي برودوي اكسبورتي. فمثلا كنلقاو كيصدروا دي برودوي دو باز بحال لي ماتيير بروميير و لي برودوي اغريكول واللي كتكون عندهم ان فيبل فالور اجوتي، وكيستوردوا دي برودوي اندستريال واللي كتكون عندهم ان فورت فالور اجوتي، وهذا الشيء اللي كيسبب عجز في الميزان التجاري. لامبورطونس دو سيكتور بريمير، ملي كنلقاو ان الدوله كتعتمد بزاف على الفلاحه وكتكون الفلاحه تقليديه وكتعتمد على التساقطات وكتكون لا كونتريبيسيون ديالها في لو بي بي طالعه، هادشي كيكون من المؤشرات ديال لو سو ديفلوبمون. لامبورطونس دو ليكونومي انفورميل واللي كنسميوها ليكونومي سوتيرين واللي حتى هي كتكون من المؤشرات ديال لو سو ديفلوبمون. وكاين بزاف ديال المؤشرات اقتصاديه اخرى اللي تقد تبين لنا ان واحد الدوله راها سو ديفلوب. كنمشيو نشوفوا لي زانديكاتور نون ايكونوميك واللي كيقدروا يكونوا هيومان و سوسيو، واللي منهم لا مورتاليتي انفونتيل إلفي، وهنا كندويو على الدراري الصغار اللي كيموتوا قبل ما يدوز سنه على الولاده ديالهم، واللي كيكون راجع بالاساس للعنايه الطبيه في الفتره ديال الحمل ولا في الفتره ديال الولاده. اسبيرونس دو في فيبل، يعني ان بنادم في لا موين ما كيعيش بزاف ديال السنوات. لي بروبليم اوربان واللي كتكون الهجره القرويه من اسباب ديال بزاف ديال المشاكل اللي كيبانوا في بعض المدن واللي كتبدا تعرف توسع كبير وكيبدا يبان فيها مشاكل ديال السكن وديال البطاله وكيطلع فيها المعدل ديال الجريمه. لا فيبليس دي طو دو سكولاريزاسيون اي دالفابيتيزاسيون واللي كتكون راجعه بالاساس للهدر المدرسي خاصه في المجال القروي والغياب ديال مدارس القرب. لو شوماج، فين ما تيكون لو شوماج طالع فين ما كنعرفوا بلي ما كاينش لا كرياسيون ديال لي بوست دومبلوا ولا ان النمو الديموغرافي طالع بزاف، وهذا الشيء اللي كيخلي لوفر دو لا فورس دو ترافاي اكثر من لا دوموند دو ترافاي. ومازال كاين مؤشرات اخرين نو ايكونوميك ديال لو سو ديفلوبمون. وهنا كنكونوا سالينا هاد لا فيديو، نتلاقاو في فيديو جديده اللي غادي نكملوا فيها لا بارتي ديال لو ديفلوبمون.